السلام عليكم لي بيولوجيست، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي بيولوجي بفريال. لا فيديو تاع نهار اليوم راح نديرو الكور طروازيام اللي هو شابيتر نيميرو 4 اللي هو لو سيتوسكيلات. دونك هذه هي، يلا بينا نبداو الدرس. فوالا ليكيب راح نبداو. دونك جو سي كنتو تستناو في لو تي دي ولو تي بي تاع لا ممبران بلازميك، مي راح ندير لكم التي دي تاع الممبران بلازميك مع التي دي تاع السيتوسكيلات مع هذا، باسكو علاش تابعين لبعضهم. دونك كيفو كي تفهموا السيتوسكيلات تكملوا السيتوسكيلات، نروحو نديرو التي دي تاعهم للزوج. دونك فوالا شوفوا عندكم كملنا الكور تاع الممبران بلازميك اللي هو اطول كور في لا بيولوجيا سيلولار، اطول كور وهو اهم كور في كامل لي كور تاع بيولوجيا سيلولار. يعني الا فهمتوا الممبران بلازميك شغل فهمتوا كامل البيولوجي، باسكو علاش الممبران بلازميك راح يكون عليه دي كيسيون بزاف في ليكزامان هو والسيتوسكيلات. دونك اهم زوج لي كور في البيولوجيا سيلولار هو الممبران بلازميك والسيتوسكيلات. دونك راح نبداو بالسيتوسكيلات. السيتوسكيلات سهله. السيتوسكيلات هضرنا من قبل قلنا بلي هي الهيكل اللي يشد الخليه، كيما حنا عندنا السكيلات تاعنا يعني هو اللي يشد لنا الجسم تاعنا، يعني العظم تاعنا هو اللي يشده، يعني يشد الجسم. بالنسبه للخليه هي عندها السيتوسكيلات هو اللي يشد لها يعني الموفمون تاعها اكسيتيرا. راح نبداو بلا ديفينيسيون دو سيتوسكيلات. Bon, le cytosquelette est un réseau complexe de filaments protéiques s'étendant dans tout le cytoplasme. Il permet aux cellules eucaryotes de s'adapter à une grande variété de changements morphologiques, d'effectuer des mouvements coordonnés et de se diviser. Donc, le cytosquelette هو اللي يخلي الموفمون، يخلي لا سيلول موفمون، هو اللي يخليها تتحرك براحتها، هو اللي يخليها اكسيتيرا. دوك نشوفوا في لا سويت تاعهم. بون هذا ها هي اللي هذا هو السيتوسكيلات، هذه لا سيلول. بون سيلول هذه الميتوكوندري اكسيتيرا. دونك في لا سيلول هادو الجون هادو الخيوطه هما اللي سيتوسكيلات. بون هذا البلو عندنا لا ممبران بلازميك، هذا الروج عندنا لا ريتيكولوم اندوبلازميك، هادو لي بوين روج هنا تاني صغار هما لي غيبوزوم. فوالا بون غيبوزوم فوالا. وهنايا عندنا هادوما الجون الرقاق، وهادوما لهنايا هادوما لي ميكروفيلامون لي فيلامون انترميديير. وبالنسبه لهذا البلو الخشين التويو، هذا البلو هو الميكروتوبول، كاين الميتوكوندري. بون الميكروتوبول مي فيلامون انترميديير ولي ميكروفيلامون هادوما لي تيب تاع سيتوسكيلات. داكور دونك فوالا ها نشوفوا الميكروتوبول ها هم فوالا، ولي ميكروفيلامون ها هم فوالا. فوالا اكزاكتومون. دونك راح نشوفوا هذه الفيغور سي لو سيتوسكيلات. دونك راح نشوفوا لي فونكسيون دو سيتوسكيلات. support mécanique par le mention de la forme des cellules. معناتها هو كشغل سيبور تاع لا سيلول اللي يمدلها لو مونسيون دو لا فورم، اللي يمدلها لا فورم لا سيلول. معناتها السيتوسكيلات هو اللي يمد لا فورم لا سيلول. عندنا دوزيام fournissant les points d'ancrage des organites intracellulaires. معناتها هما راهم رابطين بين لي بوين دونكراج تاع لي زورغانيت كيما الميتوكوندري كيما الريتيكولوم اندوبلازميك. شوفوا راهم مربوطين في لي هادوما في لي زورغانيت. assure voilà assure la fonction de transport ARN et vers le cytoplasme. قرينا على الترونسبور. voilà هما اللي assurer le transport، assurer le transport actif, transport passif, etc. هما اللي assurer وتانيت ARNM vers le cytoplasme. هما اللي تانيت assurer le ARNM vers le cytoplasme. عندنا responsable mouvement de la cellule, déplacement et contraction musculaire. معناتها هما اللي يخلو الموفمون تاع لا سيلول، هما اللي يخلوها دير لي كونتراكسيون musculaire تتحرك etc. Voilà. كاينه intervient dans la division cellulaire et contraction musculaire. هضرنا contraction musculaire تقلص etc. وبالنسبه ثاني هما لي l'intervient dans la division cellulaire، يشتركوا في الانقسام. و ثاني intervient dans l'accroissement des plantes، croissance des plantes pardon la croissance des plantes. وكاينه ثاني la dernière fonction. Leur fonction est dynamique, s'assembler en point et se dissocier en autre. Donc après بعد ما شفنا المهم ليسونسيال كنت تفهموا
السيتوسكيلات اهم الدور تاع السيتوسكيلات فونكسيون تاع الدور اهم دور انها هي اللي تخلي لا سيلول تتحرك الموفمون تاع لا سيلول لا كونتراكسيون ميسكولير هي اللي تخليها هي اللي راح تشارك في لا ديفيزيون سيلولار هي اللي تمد لا فورم لا سيلول هي اللي تاسوري لو ترونسبور اكتيف باسيف اكسيتيرا هادوما لي بلو امبورطون فونكسيون دونك عندنا لا كومبوزيسيون il existe trois types de filaments de cytosquelette. معناتها cytosquelette فيها 3 types de filaments. كاين الاولى فيلامون انترميديير كاين ميكروتوبول وكاين ميكروفيلامون راح نقراوهم بالواحد ونشوفوا شنو هما لي فيلامون انترميديير لي ميكروتوبول لي ميكروفيلامون اكسيتيرا دونك هنا عندنا الشيما باه نشوفوا هادو لي فيلامون فوالا راح نشوفوا هنا فيلامون داكتين هذو الوالا فيلامون داكتين ولا لي ميكروفيلامون نعيطوا لهم فيلامون داكتين ولا ميكروفيلامون شوفوا يجوا صغار كامل هذه شوفوا هنايا شيماتيزاسيون فوالا شيماتيزاسيون هذا الشيماتيزاسيون تاعهم وهذه بالام او تي معناتها بالميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون وهنايا هاد لا فوتو اون فير سي لا ماكراج ايمينو فلوريسون معناتها بلو ماكراج ايمينو فلوريسون بعد لي فيلامون انترميديير هاهم هادوما بشيماتيزاسيون شوفوا كيفاش يجوا وهاهم بالميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون مش كيف يجوا وهنايا كيف بلو ماكراج ايمينو فلوريسونس دونك ابخي عندنا هنا لو ميكروتوبول شوفوا كيفاش يجوا هذه الشيماتيزاسيون هذه بالام او تي وهذه بلو ماكراج دونك لو كان تشوفوا تنتبهوا مليح علاش سموهم لي ميكروفيلامون ولا فيلامون انترميديير باسكو هما جايين لي فيلامون صغار كاع الرقاق كاع موراهم يجوا لي فيلامون انترميديير يجوا لو موين ومن بعد لي ميكروتوبول يجوا هما الكبار كاع دونك راح نشوفوا فوالا ابخي قال لك لي 3 تيب دو فيبر كي كونتيان constituant le cytosquelette. Bon, voilà. Les 3 fibres de cytosquelette et leur déposition. Bon, هضرنا من قبل وقلنا les actines ولا les microfilaments la filaments microfilaments يجوا هما رقاق يجوا القدر تاعهم 7 نانومتر يجوا 7 نانومتر وهنا فيهم لاكتين على داك يعيطوا لهم لي ميكرو فيلامون داكتين وهنا عندنا لي انترميديير فيلامون لا فيلامون انترميديير يجوا القدر تاعهم 10 نانومتر يجوا فيبروز فيهم لي فيبروز وكاين موراها لي ميكروتوبول اللي يجوا القدر تاعهم 25 نانومتر هما الكبار يجي فيهم توبولين ويكونوا هما الكبار دونك هنا في الشكل راح تشوفوا لي ميكرو كيفاش يتوزعوا هادوما لي فيلامون بون لو بلو هما لي فيلامون داكتين يتوزعوا شوفوا وين يتوزعوا ميكرو فيلامون داكتين ولا لي ميكرو فيلامون يتوزعوا في الطرف من هنايا وهنا بالنسبه للموف هما سي لي فيلامون انترميديير شو يجوا في النص فوالا وبالنسبه لي ميكروتوبول يجوا من السنتروزوم يجوا من الوسط ويبداو فوالا هادو التوزع تاعهم باغ اكزومبل يحطوا لكم هذا الشكل في ليكزاما ويقولوا لكم قولوا لنا وين راه لو ميكروفيلامون راهم لي فيلامون انترميديير وين راهم لي ميكروتوبول بون لو بلو سي لي ميكروفيلامون ولا لي فيلامون داكتين الموف سي لي فيلامون انترميديير والجون سي لي ميكروتوبول دونك هذه هي دونك هنا واش راح نشوفوا كاركتيرستيك دي 3 فيبر كي كونتيان ولا كي كونستيتيون لو سيتوسكيلات بون راح نشوفوا لي ميكروفيلامون ولا لي فيلامون انترميديير باردون لي ميكروفيلامون ولا فيلامون داكتين بون قال لك لي بروبريتي ستركتور تاعهم كيفاش يجوا 2 فيلامون داكتين جيمولي فوالا يجوا الديامتر تاعهم قلنا 7 نانومتر سو unité protéique فيهم لاكتين هضرنا فيهم لاكتين principale fonction تاع لي ميكروفيلامون mention de la forme de la cellule هما اللي يديروا لا فورم دو لا سيلول changement de forme de la cellule هما اللي يغيروا لا فورم دو سيلول جينيرالمون لي فونكسيون كامل كيف بون يعني تقدروا تحفظوا لي فونكسيون المشتركه بين 3 وتحطوهم بون changement de la forme de la cellule contraction musculaire يعني نفسهم يعني فونكسيون دو ميكروفيلامون هما نفسهم الفونكسيون تاع السيتوسكيلات كومبلي و mouvement cytoplasmique contenu modalité cellulaire
division cellulaire, formation de cylindres de clivage. هذه نعرفوها. بالنسبة للفيلامون intermédiaire يجوا protéines filamenteuses super enroulées dans les filaments ولا dans des filaments épillés. donc يجوا الديامتر تاعهم من 8 12 نانومتر. هادو ماشي اوبليجي تحفظوا كلش، حفظوا لو ديامتر سي تري امبورطون ديامتر باسكو حنا في ليكزامان كتبت لنا بون في الكونترول دارت لنا عطوني الديامتر تاع كل فيلامون يعني كل لي تيب دو سيتوسكولات. بالنسبه للسوزينيتي بروتييك فيهم des différences protéines de la famille de la kératine. معناتها فيهم différences protéines de la famille عندهم des protéines تاع la famille تاع الكيراتين. bon بالنسبة للفونكسيون عندهم mention de la forme cellulaire كيف ancrage هادو برك ancrage pardon هادو عندهم l'ancrage du noyau et de certains organites وعندهم formation de la lamina nucléaire. من بعد تشوفوا شنو هي la lamina nucléaire. بون هادو ما سي حفظوهم كيما راهم، تحوسوش تفهموا شنو هو لامينا نيكليير اكسترا. هادو من بعد ابخي مازال باسكو في البيولوجي كل حاجه متعلقه، يعني الدرس هذا متعلق باللي موراه واللي قبله، دونك كل حاجه متعلقه بعضها. سي بور سا بالعقل على بالي حاجيكم واعره لكم ما تفهموش، مي بلوتار في الكور تاع لي يكون فيه لامينا تفهموا شنو هما لامينا. بون بعدها عندنا لي ميكرو تيوب لي دو تيوب كرو dont le paroi constituant en 13 coulants de molécule de tubulin. معناتها يجوا فيهم تubulin. هضرنا على tubulin هو المكون تاعهم tubulin، تحوسوش تفهموا شنو هو tubulin. voilà exactement. بعد عندهم le diamètre c'est 25 nanomètres avec une lumen de 15 nanomètres. عندنا الكونستيتوي تاعهم معناتها لي بروتين اللي فيهم ولا سوزينيتي بروتييك فيهم تيبولين هضرنا عليهم، فيهم تيبولين الفا وبيتا تيبولين. بعد تعرفوا الالفا والبيتا واش الدور تاعهم ولا الفرق بيناتهم. وعندنا الميكرو تيبول عندنا مونسيون دو لا فورم سيلولار voilà mention de la forme cellulaire, modalité cellulaire si le flagelle etc. هذه موتاليتي سيلولار معناتها هما اللي يخلوا لا سيلول تتحرك. حضرنا ما قبل قلنا لي سيل لي فلاجيل لي ميكروفيلوزيتي، قلت لكم لي ستيريوسيل، هضرت لكم قبل في واحد لا فيديو قلت لكم تلقاهم في السيتوسكولات. دونك تشوفوا واش معناتها لا موتاليتي سيلولار واش يديروا كامل لي سيتوسكولات. بالنسبه للموفمون دي كروموزوم durant la division cellulaire هما يديروا الموفمون تاع لي كروموزوم في لا ديفيزيون سيلولار موفمون دي اورغانيت. فوالا دونك ليكيب فوالا وصلنا نهايه لا فيديو، نحبسو هنا ما نكملوش لي فيلامون داكتين انترميديير اي ميكروتوبول. لا بروشين فيديو نكملو ان شاء الله باه ما يجيش لا فيديو طويل وما تعيوش. يعني في الجزء الثاني راح نكملو نحكو بالتفصيل الممل على لي فيلامون داكتين فيلامون انترميديير لي ميكروتوبول، نشوفو الدور تاعهم، نشوفو الفونكسيون تاعهم، نشوفو كل حاجه متعلقه بهم ان شاء الله. دونك فوالا وصلنا نهايه لا فيديو. ما تنساونيش بجيم كومونتير سبسكرايب بارطاجيو لا فيديو مع صحابكم صحاباتكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يلحقكم كل جديد. تهلاو في روحكم، السلام.